الرحيم مالك يوم الدين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يعصمهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين منا ربنا ولا تحملنا واغفر لنا وارحمنا أنت من المحسنين. أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته دافع البلاء والوباء والقعد والمرض والعدم اسمه مكتوب مرفوع الخير والمغربين جد الحسن والحسين ماله بلغ العلا كماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على حبيب तिलावत किया गया, हदिया नात पाक भी पेश किया गया और मुख्तसर और जामे बयान भी हुआ और जो कुछ भी यहाँ पर जिक्र हुए नेक काम हुए और हमने से जिसने भी जो नेक काम किए मौला ये सब और जो माली तौर पर फातिहा के लिए एहतमाम किया गया इंजानी माली इबादतों को हमारी गलतियों से पाक फरमा अपनी बारगाह में कबूल फरमा और इसका सवाब सबसे पहले हमारे आका और मौला हुजूर अहमद मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा आपके तमाम सहाबा-ए-किराम अज़वाज मुतहहरात